казалось бы, там воевал с لطالما طمح الرئيس الروسي فلاديمير بوتين باستعادة أمجاد روسيا القيصرية، ومضى في طريقه ليحقق طموحه، واليوم يكشف عن قدوته في قيادة روسيا، فيذكر قيصر روسيا الأكبر بطرس الخامس، رجل المتناقضات، القيصر العنيف القاسي عديم الصبر، الانتقامي الشجاع بعيد النظر، الحاكم الذي جعل روسيا دولة أوروبية سياسيا وثقافيا، وحولها إلى إحدى أهم القوى على مستوى أوروبا، مؤسس مدينة سانت بطرسبرغ التي مثلت روسيا على مدى أكثر من قرنين، وصاحب الوصية التي رسمت سياسة البلاد طوال قرنين من الزمن. إليكم سيرة أحد أعظم حكام روسيا على مدار تاريخها، لكن لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس. لننطلق. قيصر روسيا الأعظم. حكم القيصر بطرس الخامس روسيا عام 1682 خلفا للقيصر فيودور الثالث، واستمر في حكمها حتى موته عام 1725. ففي بداية حكمه وحتى عام 1696 كان يحكم مع أخيه غير الشقيق القيصر إيفان الخامس، الذي كان يعاني مرضا يمنعه من تسلم الحكم لوحده. سمي القيصر على اسم بطرس الرسول، وتلقى تعليمه في سن مبكرة على أيدي أساتذة متخصصين. وقد عرف بيتر كما تطلق عليه كتب التاريخ بأنه رجل التناقضات خلال سنوات حكمه التي كانت عصرا ذهبيا لروسيا. مؤسس روسيا العظمى. كان بطرس رجلا متناقضا عنيفا وحاكما لا يرحم، غير صبور أبدا ومنتقما وشجاع. أيضا اشتهر بكونه بعيد النظر، ذكيا وحساسا. بدأ حكمه بتدمير بعض المؤسسات القائمة، لكنه جلب تأثيرات إيجابية من الغرب إلى بلاده روسيا، حيث يعد بطرس الأكبر أحد أشهر حكام روسيا عبر زمنها، إذ انتهج سياسة التحديث والتوسع، والتي حول روسيا القيصرية من خلالها لإمبراطورية أصبحت مع الأيام من إحدى أهم القوى في أوروبا. كما أنه أجرى إصلاحات في الإدارة والمالية والصناعة والمجتمع، إضافة إلى عنايته الكبرى في التوسعات الخارجية. وفي سبيل ذلك قام بتأليف جيش حديث، كما بنى أسطولا بحريا أسطوريا لروسيا، وتبنى منهجية ثقافية جديدة للدولة، نشر من خلالها تقاليد الروس في أوروبا، كما أدخل الثقافة الأوروبية إلى البلاد، وقام برعاية مهمات لإرسال طلاب الروس إلى جامعات أوروبية للدراسة. ومن أغرب القوانين التي أصدرها بيتر أن أمر رجال البلاط الملتحين والمستشارين بحلق لحاهم، وذلك لأنه غضب من أن اللحية كانت شيئا مقدسا جدا بالنسبة إليهم، وبدأ في قطع لحيته بنفسه. بناء روسيا العظيمة. أراد بطرس البحث عن منفذ نحو المياه الدافئة، وبدأ حروبا طويلة في سبيل ذلك. وبعد حروب طويلة استطاع السيطرة على أزوف شمال البحر الأسود من العثمانيين، ومن بعدها قرر التوجه نحو الغرب. عام 1697 خرج بطرس متجها إلى الغرب برفقة 250 من أتباعه بهدف التعلم. ولم تخرج هذه البعثة التي يترأسها القيصر بشكل رسمي وعلى هيئة رحلات الملوك والأمراء، بل خرجوا متنكرين، حيث كان بطرس نفسه يرتدي ملابس رثة. وأول البلدان التي قصدها بطرس ومن معه للتعلم هي برلين، حيث درس على يد أحد المهندسين البروسيين كيفية صناعة المدافع وإقامة التحصينات، ومن ثم استمر في رحلته نحو الغرب، إذ كانت محطته التالية ميناء ساردام في هولندا، وهناك بدأ العمل في رصيف الميناء ودرس صناعة السفن والحبال وصهر الحديد، كل ذلك دون أن يعلم أحد من هو، إذ سمى نفسه بطرس ميخائيل، ولقبه من حوله بالمعلم بطرس. وصل بطرس في رحلاته للهند
حيث عمل في شركة الهند الشرقية الهولندية، ومنها ذهب إلى مدينة أمستردام حيث درس الجراحة والتوليد وطب الأسنان، كما زار الحدائق النباتية ليدرس النبات، ودرس الهندسة الحربية والعمران والميكانيك. وحتى بعد أن اكتشف الناس أن المعلم بطرس هو نفسه قيصر روسيا تابع رحلاته، حتى أنه أثناء مكوثه في أمستردام وصلته هدية من ملك إنجلترا، وكانت عبارة عن يخت فاخر طالبا منه زيارة إنجلترا، فلم يتردد بطرس في ذلك ولبى دعوته بالقدوم إلى لندن. وأصيب بطرس بالدهشة لكبر مينائها الذي بلغ عدد السفن الراسية فيه آنذاك 1344 سفينة. مكث بطرس 4 أشهر في إنجلترا، عقد فيها اتفاقيات مع تجار إنجليز للقدوم إلى روسيا، وأرسل 800 رجل من إنجلترا وألمانيا وهولندا والبندقية واليونان، كانوا ضباطا وملاحين ومهندسين وأطباء، أرسلهم جميعا إلى روسيا مع الكثير من الأسلحة الحديثة والأقمشة والرخام والبوصلات وغيرها. أيضا زار عاصمة الإمبراطورية النمساوية فيينا، ولم يلفت انتباهه فيها غير شوارعها ومبانيها. وأثناء رحلته وصلت إليه أنباء بثورة حرس الأسترليتسي، وهم جيش روسيا القديم الذي كان بطرس قد انتزع منه امتيازاته، فاستغلوا غيابه الطويل وقاموا بثورة ضد حكمه بدعم من شقيقته المنفية صوفيا والقساوسة الأرثوذكس، ما دفع بطرس للإسراع بالعودة إلى روسيا. ولدى وصوله كانت قواته قد قمعت الانقلاب الأسترليتسي، وبعد ذلك عاد حاكما متفردا لروسيا بعدما جمعه من معلومات، فنقل البلاد سنوات نحو الأمام وألحقها بالدول الحديثة بالعالم آنذاك. وفي سعيه نحو توسيع إمبراطوريته توجه نحو السويد وفنلندا، إذ استطاع هزيمة إمبراطور السويد تشارلز الثاني عشر في حروب الشمال العظمى بين عامي 1700 و 1721 للميلاد، والتي ختمت بسيطرة بطرس على زاوية ضيقة شرق بحر البلطيق، أنشأ فيها عاصمته الجديدة التي عرفت باسمه باللغة الألمانية سانت بطرسبورغ، والتي مثلت عاصمة لروسيا لأكثر من قرنين من تاريخها، وكانت قصر إمبراطوريته الآسيوية في مقلع أوروبا، كما أدخل العديد من الفنون والأساليب المعمارية الغربية إليها. وقد جعلت هزيمة السويد في حرب الشمال العظمى روسيا قوة رئيسية في بحر البلطيق ولاعبا مهما على الساحة الأوروبية. كذلك انكب بطرس على توسيع رقعة دولته، ولم يتوانى في التدخل بشؤون الدول المجاورة لإمبراطوريته كي يجعلها تحت السيطرة الروسية الدائمة، وشملت تدخلاته وتوسعاته بولندا وأوكرانيا وتتار القرم وشمال القوقاز ومناطق أبعد من ذلك. خلال سنوات حكمه 30 اعتمد الإمبراطور استراتيجية سياسية وعسكرية ودبلوماسية لضمان بقاء وديمومة القوة الروسية في العالم المحيط، وهي الاستراتيجية التي دونها على شكل وصايا لخلفائه من بعده. ورغم أنها كتبت منذ 3 قرون، إلا أن المتأمل يراها منعكسة اليوم تماما في سياسة الرئيس الحالي بوتين، خاصة في القوقاز وأوكرانيا والبحر الأسود وغيرها. ولم يخفي الرئيس الروسي بوتين إعجابه ببطرس، بل لطالما أبدى إعجابه الشديد بشخصيته، واعترف حرفيا أنه يسير على نهجه، حتى أن مفكرين واستراتيجيين كثيرين يقولون إن بوتين ما هو إلا تجسيد روسي معاصر لشخصية بطرس الأكبر. فهل سيسير بوتين على درب بطرس أيضا فيما يتعلق بالسويد؟ وهل يعد ذكره لقدوته في هذا الوقت تهديدا للسويد وفنلندا؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.